اليوم خواتاتي غادي نبارطاجي معكم واحد الوصفه اللي هي وصفه معجزه، اقوى علاج طبيعي للكحه اللي يعني كيقضي على السعال الحاد. تيقضي على الكحه مهما كانت شديده، يعني مهما كانت قويه النتيجه من اول استعمال. هاد الوصفه وصفه طبيعيه كتقضي على النزلات ديال البرد، الزكام، كذلك كتقضي على الالتهاب ديال القصبات الهوائيه، على الالتهاب ديال البلعم، يعني داك الحرق اللي كيكون عندنا في الحلق. كذلك هاد الوصفه كتقوي المناعه، يعني كتقوي الجهاز ديال المناعي، وكتاتاكي لينا النزلات ديال البرد، يعني الزكام، الانفلونزا اللي كنتصابوا بها في هذا الفصل هذا ديال البرد وديال الشتاء. هاد الوصفه مفيده للكبار وكذلك مفيده للوليدات الصغار، حتى هما يعني تستعملوا ليهم هاد الوصفه هذه. هاد الوصفه كونوا متاكدين الا كانت عندكم في الدار فما غاديش يدخل الدواء للدار في هذا الفصل هذا ديال الشتاء وديال البرد. فبزاف يعني حنا يعني معظم الناس واغلب الناس كيتصابوا بالنزلات ديال البرد، يعني الزكام، يعني الرواح، كيضربنا البرد، يعني الصدر ديالنا كيجينا داك لا غريب، كتجينا الكحه، كذلك يعني كيعود ضيق التنفس في الصدر. فهاد الوصفه هذه وصفه طبيعيه من الوصفات المعجزه اللي يعني كتقوي لنا الجهاز المناعي وكتخلي المناعه ديالنا قويه. واخا كنتصابوا بالزكام اولا بالانفلونزا، يعني نزلات ديال البرد، ما كتسدي منا والو. هاد الوصفه بغيتكم كاملين تجربوها. وصفه صراحه هي وصفه قديمه، يعني منذ القدم كنستعملوها، ولكن هذه الطريقه ديالي يعني اللي غادي نعطيكم اليوم طريقه لاول مره غادي تشوفوها وجربوها وردوا عليا الخبر. اللي يعني مصابه اولا اللي مصاب بالرواح اولا بالكحه، يعني كيكح بزاف، عنده الصدر ديالو عامر، يعني فيه التعفنات، اولا حاس يعني بالصدر ديالو كي كنقولوا حنايا بحال مخنوق. هاد الوصفه مزيانه بزاف حتى الناس اللي عندهم الكحه ناشفه، عندهم تعفنات في الصدر ديالهم. هاد الوصفه غديروها بحال رحمه سيدي ربي، زوينه بزاف. غادي ندوزو دابا نعطيكم المكونات ديال الوصفه والطريقه ديال التحضير، وتبعوا معايا. مكونات ساهلين وبساطين، تقريبا عندنا هنايا 3 مكونات، يعني ساهلين ومتوفرين في كل بيت. قبل ما نبداو الفيديو كنتمنى احبابي انكم هذا الفيديو هذا ما تخليوش عندكم، خصوصا واننا في هذا الفصل هذا بزاف من الناس محتاجين هذه الوصفه ومحتاجين ليها بزاف، خصوصا وان يعني الناس كيتصابوا بالانفلونزا، كيتصابوا بالنزلات ديال البرد، بالرواح، بالكحه، يعني احنا كاملين يعني تيضربنا البرد في هذا الوقت هذا. فنتمنى انكم ما تبخلوش عليا يعني باللايكات ديالكم، وكذلك بارطاجيو هذا الفيديو باش هكا ديو نتوما الاجر وديو يعني تديو الاجر من عند الله، تشاركوا هذه الوصفه ويستافدوا منها الناس. بالنسبه للمكونات عندنا الشريحه او التين المجفف كيف ما كتشوفوا معايا. فاول حاجه كناخذ الشريحه كنغسلها. انا هنا استعملت عندي نص كيلو، حيدت منه داك الشويه اللي وريتكم غير على حساب يعني القرعه اللي عندي ديال الزاج، غادا تهز ليا تقريبا هذا القياس، داكشي علاش نقصت داك شويه. المهم نتوما غديروا الكميه اللي بغيتو. بالنسبه للتين كيف ما كتعرفوا انه فيه فوائد عظيمه سبحان الله، فيه فوائد اللي هي كتشفي لينا الامراض، تقوي لنا المناعه ديالنا، كتفيد لنا الصحه ديالنا، ومفيده لبزاف ديال الامراض. والتين مذكور في القران الكريم فهو شفاء لبزاف ديال الامراض ومزيان للذات ديالنا. اول حاجه كناخذ انا الشريحه اولا التين، فكنغسلو 2 ديال المرات، يعني المره الاولى كيف ما شفتوا معايا وعاودت حيدت ليه داك الماء وغسلته المره الثانيه، فكيتحيد منه داك الغبار، يعني داك الغبره، التراب، الحشرات، يعني اي حاجه كتحيد منه. ضروري كتغسلوه 2 ديال المرات بحال هكا. مهم تاكدوا انه ما بقى فيه والو ديك الغبره وداك الشيء. من بعد نمسحوه هكا بشي فويطه غير باش ما تبقى فيه حتى شي حاجه، ما تكون فيه حتى شي حشره يعني من الفوق ولا شي حاجه. ومن بعد غندوزو باش نحضروا الوصفه، وغنقول لكم عاوتاني كيفاش يعني تحضروا به الوصفه ديالكم. فهنايا غادي من بعد ما نشفتو مزيان وحيدت منه كل شيء، هنا ضروري ملي غتبداو تحضروا الوصفه ديالكم. فاول حاجه
تنقطعوا يعني الشريحه غير من الجنب ديالها، كنفتحوها غير من الجنب ديالها هكا كيف ما كتشوفوا معايا، وكنقلبوها من داخل يكون فيها الدود ولا شي حشره ولا شي حاجه، عاد باش نديروا هاد الوصفه كيف ما غتشوفوا معايا. فهنا انا غنوريكم الطريقه ومن بعد غادي نكمل حتى نكمل هاد الكميه ونرجع معاكم. المهم دابا غنوريكم الطريقه. كتاخذوا الشريحه كتفتحوها وكيف ما قلت لكم كتقلبوها مزيان. كتاخذوا الثومه من الاحسن تكون الثومه الحمراء، كتاخذوا فص كتقسموه على زوج كيف ما شفتوا معايا في الفيديو، وكتاخذوا الحبه السوداء واحد شويه ديال الحبه السوداء وكتوضعوها فوق الشريحه يعني، وكتسدوا ديك الشريحه باش هكا كتولي لكم الداخل فيها يعني الثومه والحبه السوداء. غنعاود معكم وحيده اخرى. بالنسبه للثومه خاصها تكون حمراء، وبالنسبه للشريحه من احسن تكون شريحه بلديه يعني ديال البلاد. تكون هاد الشريحه اللي كتكون صغيره هي اللي كتكون مزيانه يعني طبيعيه، وهذا وتكون مزيانه ما تكونش يعني جايه من برا، وديك الشريحه اللي كتكون كبيره يعني من احسن تكون هذه يعني غير هذه وجهه نظري. هنا كيف ما كتشوفوا معايا انا كنوريكم. كتاخذوا ديك الفص ديال الثومه كتقشروه كتقسموه على زوج، كديروه في ديك الحبه ديال الشريحه وكديروا معاه ديك الحبه السوداء اولا السانوج. انا هادو من بعد ما كملت حيدت هذوك الحبات اللي لقيتهم خاسرين. هنا غناخذوا واحد الكسكاس كيف ما كتشوفوا معايا وكنوضعوا الشريحه ديالنا بهذه الطريقه. فانا هنا درت لكم لقطه بلقطه هكا باش اللي ما تيفهموش اللهجه ديالي يفهموا من خلال يعني المشاهده ديالهم الفيديو. كنحطوا الشريحه هكا في الكسكاس كيف ما كتشوفوا معايا. وبالنسبه لهاد الوصفه هذه راه كيف ما قلت لكم ملي غادي تكون عندكم في الدار راه غادي تستغناو على الدواء، يعني ما توصلوش انكم تشريو الدواء نهائيا لا ليكم ولا لوليداتكم. هنا كناخذوا الطنجره ديال الضغط وكناخذوا الحلبه كيف ما كتشوفوا معايا. فالحلبه فيها الدواء، فيها بزاف ديال المنافع بالنسبه للصحه ديالنا. راكم عارفين الفوائد ديال الحلبه يعني غنيه عن التعريف، شكون اللي ما كيعرفش الفوائد ديال الحلبه. هنا تناخذوا داك الحلبه كناخذوا الماء بعدا وكنديروا فيه الحلبه كيف ما كتشوفوا معايا قياس هكا واحد شويه د الماء، لان الشريحه راه دغيا كتبخر يعني ما كتاخذش وقت كتير. هنا كناخذوا الكسكاس كنوضعوه في وسط الطنجره هكا. المهم اللي عندها الكسكاس كديروا فوق الكوكوط الفوق يعني فوق الطنجره ماشي مشكل. هنا انا سديت عليها وصافي كيف ما كتشوفوا هي طابت ليا على البخار ديال ديك الحلبه. انا حليت الطنجره غير باش نوريكم بان هي وجدات. دابا انا غنوريكم داك الفص ديال الثومه. هانتوما راه صافي ولا بحال الزبده والشريحه كتولي رطبه. هنا كناخذ واحد القرعه ديال الزاج اللي كتكون مغسوله من طبيعه الحال مزيان وتكون نقيه منشفه مزيان ومغسوله مزيان، وكنديروا فيها الشريحه ديالنا بهذه الطريقه هذه كيف ما كتشوفوا معايا. كنستفوها كامله. من بعد ما كنستفوا الشريحه كناخذوا زيت الزيتون اولا زيت العود كيف ما كنقولوا او زيت الزيتون، وغادي نعمروا هاد القرعه مزيان حتى كنغطيو الشريحه. هاد الدواء راه دواء معجزه، نزلات البرد الرواح الكل شيء يعني الكحه يعني التمرضي يعني ضربك البرد تاخدي هاد الشريحه حبه منها وحيده يعني قبل الفطور اولا تاخدي وحيده قبل النوم. راه فيها الدواء وفيها العلاج كأن حتى شي حاجه ما كانت فيك. سبحان الله يعني فيها الدواء فيها العلاج يعني شي حاجه انا اللي صراحه ما كتخطانيش. اليوم قلت غادي نحضرها وغادي نشاركها معكم، لان بزاف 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 اللي محتاجين لهاد الوصفه هذه، وحتى نتوما راه محتاجينها يعني ما تعكزوش على راسكم. خذوا الشريحه وحضروا الوصفه راه ساهله، راه ما تاخذش منكم حتى نص ساعه يعني في التحضير ديالها. وهانتوما وجدتوا واحد الوصفه اللي تقوي لكم المناعه ديالكم وتقوي لكم الذات ديالكم نتوما وليداتكم عائلتكم يعني تكون عندكم في الدار اللي ضربوا البرد يستعمل هاد الوصفه هذه. صافي هذه الوصفه المهم كتسدوا عليها وكديروها يعني في شي بلاكار هكا عندكم في الكوزينه. بالنسبه لكيفاش كتستعملوا هاد الوصفه هذه، ف ملي كيضربك البرد يعني كتحسي بحلقك يعني تيحرقك يعني في البديه، ما تخليش البرد تيعشش فيك وكيشد فيك بزاف. غير ملي كتحسي بحلقك بحال شويه كيحرقك
اولا كتشوفي نفك كيسيل، كتحسي بداك الحالات يعني كما نقولوا حنايا كيجيوك واحد العلامات ديال الزكام اولا ديال نزلات البرد. كتاخدي وحيده يعني حبه من هاد الشريحه معها شويه ديال الزيت، وكتناوليها قبل الفطور بنص ساعه، وحيده قبل النوم قبل من النوم يعني مباشره تبغي تنعسي تاخدي وحيده وتشربي شويه ديال الزيت. راه بحال يعني ما كان فيك والو، بحال رحمه سيدي ربي ما بقيت تحتاجي لا لدواء لا حتى شي حاجه. هذا الفيديو هذا بغيتكم ما توقفوش البنات عندكم، بغيتكم تبارطاجيوه في مواقع التواصل الاجتماعي مع اي وحده كتعرفيها، صيفطي ليها هذا الفيديو هكا باش نتوما ديو الاجر، ولان وصفه محتاجين ليها بزاف ديال الناس. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم. اللي بغات تسولني على شي حاجه مرحبا، خليوها لي في التعليقات ان شاء الله نجاوبكم. وفي امان الله، مع السلامه.